تلميذ عقل على الخير الاستاذ ديالو هدا ليه عمره. استاذ، انا كنتي درتي معايا داك ال geste. انا ديك الوقيته الفقر المدقع، كنتي كتقري حدا الكاريان، ساكن في الكاريان. انا ديك الوقيته الوالد ديالي ما كانش كيشوف، باقي لدابا ما تيشوف. كنت كناخذ كتوبة من المدرسة وداك الشيء، فهمتي، كل عام. وداك العام من الزهر ما عطاوهمش لينا، وبدات القرايه. واول حاجة ما جريتيش عليا حيت ما عنديش الكتوبه، وثاني حاجة شريتيهم ليا ونزلتيني لقاعه الاساتذة وعطيتيهم ليا في ميكه زرقاء. كنقول لك انا الذاكرة ديال طفل عنده ما عرفتش واحد 11 عام ولا 10 سنين ولا هادي. قلت لي سير لداركم، ما تطلعش القسم تجي تا الكتوبه ديالك، ياك؟ انت يمكن هادشي نسيتي، انا عاقل ومعمرني قدرت ننزل. شي واحد يجيب لينا ديك. لا، هادشي راه دويت مع عبد الرحمن ومع سناء قادي الامور ولاش نجي عندك، فهمتي؟ راه شي سيمانه وحنا كنهضروا. اخي من يعلم. عندي لك واحد ال cadeau صغير، بغيتك تحل هذا غير، فهمتي، هذاك ال plaisir اللي درتي معايا بغيت نردو لك بشي طريقه، واخا ما نقدرش نرد، فهمتي، حيت لا لا. باش تعرف، لا لا، بسبب داك الشيء انا دابا كملت قرايتي، خدام، فهمتي، وهذا هو درت اللي وليدات. كاين. راه يمكن كون كان شي استاذ اخر في ديك الوقيته كان يجري عليا ويقول لي سير تجيب الكتوبه وسالات la carrière ديك الوقيته، واش فهمتيني؟ سير، والله يحفظك، سير، الله يحفظك، الله يحفظك أستاذ. عرفتي هذا كان دين عندي، فهمتي، وما عرفتش واش زعما قدرت نرد شي حاجة منه ولا لا. ما كاين حتى حاجة بزاف. الدراري ديال الخير كيبقى. يستاهلوا اكثر، يستاهل اكثر.